بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في حصة جديدة. اليوم راح نشوفوا كيفاش نفليكسي عن طريق الانترنت. حاجة باينة، كاين بزاف ناس بالك يطيحوا في بالك في الليل ولا سما تخلصوا الانترنت ما يقدرش كيفاش يقدر فليكسي. اليوم راح نتعلموا كيفاش نفليكسي عن طريق الكارت الذهبية أو أي كارت اللي هي كارت تاع la banque. أول حاجة راح تدخل، bon راح نديروا تجربة على ال puce تاع Djezzy. OK، كيما راكم تشوفوا هنايا تدخل لجوجل دير flexi Djezzy CCP. OK، يطلع لك هذا ال link، هذا ال link راح تلقاه في ال description في الاخر تحت الفيديو. OK، هنايا هنا يسقسيك هنايا ال numéro تاعك، ال montant شحال راك تحب دير، حاب دير par exemple 10000، 20000، 50000، 100000. اذا كان autre دير هنايا autre وتكتب هنايا ال montant اللي راك تحوس عليه. par exemple انايا نحط ال numéro تاعي exemple هكذا. OK OK، كما راك تشوفوا هنايا راني درت ال numéro. après par exemple نفليكسي 50000. OK، هنايا تخير est-ce que راك حاب دير SEB ou bien CCP. راح انا في هذه الحالة راح نستعمل الكارت الذهبية. OK، بعد ندير I am not robot هنايا، وهنايا تاكسبتي les termes et les conditions. OK، هنايا قال لي عاود معليش دير I'm not robot، بعد ناكسبتي هنايا وبعد نفاليدي. OK، كيما راكم تشوفوا بعد ما درت validation دوكا راني هنايا حولني اللي هو الموقع تاع البريد الجزائري. OK، كيما راكم تشوفوا هنايا لازم ما تفوتش هذا الوقت وتعمر حاجة باينة اللي هي الوقت تاع ال session expiration. OK، هنا تحط ال numéro crédit اللي هو ال numéro اللي راه في الكارطه تاعك. OK، ودير هنايا la date par exemple وقت تموت هذه la carte، و le nom et prénom اللي راه موجود في la carte exacte، وهذه هي ال code CVC 2. هذا وين تلقاه؟ هذا تلقاه كي تقلب la carte. OK، كي تقلب la carte الذهبية راح تلقى كود صغير متكون من ثلاث ارقام. OK، نحاولوا نديروا هذه دوكا. هذا تجيك هنايا ال confirmation اللي هي de la transaction. OK، هنايا باش تكونفيرمي باللي هذايا كيما كنتو تشوفوا هنايا رانا فليكسينا اللي هي 50000. هنايا نقولوا envoyer. هنايا دوكا يبعث لك code confirmation في التليفون تاعك، لازم هنايا تدخل ال code confirmation. دوكا ولحقني هنايا الكود دوكا ندخلوه. بعد ما دخلنا الكود دوكا نديرو valider. C'est bon، دوكا هي جاتني اللي هي 50000 déjà تبعثت لي في ال numéro تاعي. هذه هي، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله. ما تنساش برك دير subscribe في ال channel تاعي باش ديما نديرو جديد ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.